العبد كي يكون معناها مأمن بروحه، surtout بخدمته، معناها بال discipline اللي عاملها مع روحه، معناها تقول بنسبة كبيرة معناها القدر باش ينصفك و باش تجيك الفرصة اللي tu provoquيها. عشت احباط ووصلت période ياسر على اعصابي برشا، معناها حتى مع الدار، مع اصحابي. تخلي كلام وانا صغير، هذاك هو اللي مش توجعت اما حطيته في مخي. امي كانت تقول لي ديما كلمه: الدوام ينقب الرخام. حطيت défi مع روحي باش نصنع روحي بروحي، معناها حتى ما معناها ما جاتش l'opportunité، معناها راضي على روحي.